السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعي وعشاق ومحبي مانجا جوجوتسو كايزن. في هذا المقطع سوف نقدم لكم قائمة من 10 شخصيات تعتبر هي الأقوى في القصة بالترتيب من الأضعف إلى الأقوى، ولكن يجب أن نعلم بأن هذه القائمة مستثنات منها شخصيتين، ألا وهي جوجو وسكونا. كون أن جوجو وسكونا واضح بأنهم أقوى شخصيتين في القصة، وكذلك هناك جدال حول من هو الأول ومن هو الثاني، استثنوا هذه الشخصيتين من الترتيب، ودعونا ندخل في الترتيب من دون هؤلاء الشخصيتين باحتساب الشخصيات الأخرى المتبقية. بدون إطالة عليكم أكثر، نلتقي بعد الفاصل. 分をわきまえろ。知れ者が。 في المركز العاشر لدينا ماكي زينين. هذه الشخصية كانت في بداية القصة من النوع متوسط القوة، وخصوصا أنها كانت تفتقر لأهم معيار من معايير القوة في القصة الأساسية، ألا وهي جوجيتسو، إلا أنها كانت تعوض هذا الشيء بالأدوات الملعونة مثل النظارات والأسلحة. ولكن في الغالب هذا لا ينفع في جميع الظروف. ولكن بعد ما رأينا الأرك المصغر لعشيرة الزينين، شفنا بأن ماكي قد انتقلت وتطورت نقلة نوعية من ناحية القوة، والسبب هو عقد ملزم الذي كان شرطه التضحية بماي. في هذه الحالة قد أصبحت ماكي تمتلك قوة جبارة مشابهة تماما لقوة توجي زينين، بحيث أنها أصبحت تمتلك قدرة جسدية وقدرة تحمل عالية جدا. شفنا بأنها كانت تتلقى الإصابات ومع ذلك تواصل القتال، وشفنا بأنها قد تمكنت من القضاء على 4 شامان من نخبة عشيرة الزينين ومن الدرجة الأولى. لذلك حرفيا فإن قوتها قد أصبحت في مستوى عالي وتستحق الدخول معنا في قائمة أقوى الشخصيات. في المركز التاسع ماهيتو يمتلك واحدة من أخطر القدرات في عالم جوجوتسو كايزن، بحيث أن الشرط الخاص بها للتأثير على الخصم يعتبر سهل جدا، ألا وهي بمجرد اللمس قادر على التأثير على روح الخصم الخاص به، وكذلك التأثير على جسده وتحويله إلى مسخ بطريقة مباشرة إذ لم يكن قوي جدا. ماهيتو يمتلك قدرات متنوعة، بحيث أنه قادر على نسخ نفسه بقدراته نفسها في النسخة الثانية، وكذلك هو واحد من الأشخاص الذي هو قادر على التأثير على جسده وتغييره مثل ما يريد إلى الحالة التي تناسب القتال من أدوات حادة وغيرها من الأمور. كذلك قد رأينا بأنه قد أتقن توسعة المنطقة في أول محاولة له أمام نانامي، كذلك أتقن الوامض الأسود الذي يعتبر واحد من أفضل القدرات القتالية في عالم جوجوتسو كايزن. هذا من دون أن ننسى بأنه قد تمكن من تطبيق توسعة المنطقة في جزئين من الثانية بالضبط مثل ما فعل جور ساتورو بمجرد ما رأى إليها، وشفنا التأثير القوي جدا اللي كان على تودو بمجرد ما فعل هذه التقنية. هذا من دون ما ننسى الهيئة القتالية الأخيرة التي قد ظهرت له. لذلك ماهيتو باستثناء القتال الخاص به أمام تودو وإيتادوري الذي كان سكونه هو ما يساعد إيتادوري يوجي في الوقوف في وجه ماهيتو، فإن ماهيتو يعتبر قوة جبارة لا يمكن التعامل معها بسهولة. لذلك حرفيا واضح بأنه واحد من أقوى الأشخاص، وخصوصا أنه أصلا لعنة من الدرجة الخاصة. في المركز الثامن لدينا يورايمي. صحيح أن يورايمي لم يظهر منه الكثير لحد الساعة، لكن مما ظهر فإن قدرته جيدة جدا، ألا وهي قدرة الجليد. قد تمكن من إيقاف جميع الشامان الذين كانوا متواجدين في شيبويا، بما فيهم الأساتذة كوكيسابي وكذلك الأستاذة الخاصة بالمدرسة الثانية بمختلف الرتب من شامان درجة الأولى شامان درجة الثانية بكل بساطة، وكان قاب قوسين من القضاء عليهم لولا تدخل يوكي تسوكومو وإنقاذهم. الواضح لنا بأن كذلك يورايمي كان يمتلك القدرة على علاج نفسه بالجوجيتسو العكسي، والواضح لنا بأن ورقته موفرها الكاتب إلى آرك مستقبلي، ونحن نعلم بأن موازين القوة قاعدة ترتفع في جوجيتسو. لذلك الواضح لنا بأنه سوف يكون لديه استعراض جيد جدا من ناحية القوة. وكذلك من وجهة نظري الشخصية بما أنه شامان قديم، فالأكيد بأنه سوف يحتوي العديد من التقنيات التي سوف تكون مفاجئة، كونه كان واحد من مساعدي سكونا قبل 1000 سنة. وكذلك شفنا كيف أن الشامان القدامى اللي قاعد يستعرضهم الكاتب في هذا الآرك كيف قوتهم. هذا من دون ما نستبعد بأنه يمتلك توسعة منطقة إلى غيرها. لذلك في هذه الحالة أظن بأنه يستحق هذا المركز وبكل سهولة. في المركز السابع لدينا جوكو البركان، والذي يعتبر هو أقوى لعنة من الدرجة الخاصة ظهرت من بين لعنات كينجاكو، هذا بدون احتساب سكونا، كونه قد رأينا بأنه نوعا ما جوكو كان يمتلك قدرات خارقة للغاية، وقد وصل إلى أقصى المهارات منها مهارة الجوجوتسو القصوى وكذلك توسعة المنطقة إلى غيرها، وهذا باعتراف كينجاكو كذلك الكاتب. لكن ربما قد ظلم شوي من ناحية القتالات، كونه قد وقف في وجه شخصيتين لا يمكن الوقوف معهما وجها لوجه، لهما سكونا
وجوجو، يعني لا تستنى بأن ينصفك الكاتب أمامهم، ولكن في المقابل قد أبرز مقومات: لديه قدرة عالية على التأثير في الخصوم وكون أن قدرته هجومية بحتة. فحرفيا أرى بأن جوكو يستحق هذا المركز، كون أن سكونة قد اعترف به ووصفه بأنه واحد من أقوى الأشخاص اللي قاتلهم خلال 1000 سنة، لذلك أرى بأنه هذا المركز مناسب له. في المركز السادس لدينا يوكي تسوكومو، التي تعتبر شامان من الدرجة الخاصة. طبعا هذه لم يظهر منها ولا شيء سوى أنها قد أنقذت مثل ما قلنا إيتادوري وجماعة الشامان من جليد الخاص بيورايمي، وكذلك قد دربت تودو. واضح لنا من شخصيتها بأنها سوف تكون شخصية تحب القتال وتحب الحماسة مثلها مثل تودو، لذلك واضح بأنها سوف تمتلك قوة خرافية وجبارة. لكن بما أنها لم يظهر منها ولا شيء فلا يمكننا يعني إنصافها على حساب الشخصيات الموجودة في المراكز المتقدمة، كونهم جميعا من نفس رتبتها، ولكن هي الوحيدة التي لم يظهر شيء لحد الساعة منها. على كل حال أظن بأن هذا المركز مناسب لها، والواضح بأن حتى هذا المركز ممكن أنه يتقدم مستقبلا وفقا للاستعراض اللي يمكن أن يجعلها لها الكاتب، وخصوصا أنها تعتبر واحدة من أهم الشخصيات كونها تتشارك نفس وجهة نظر مع كينجاكو ولكن بطريقة مختلفة. على كل حال ندخل في التفاصيل، ننتقل إلى المركز اللي بعده. في المركز الخامس لدينا توجي زينين أو توجي فوشوغورا، والذي هو والد ميغومي. هذا الشخص قد ظهر عليه الكثير من الأشياء، ومنها الفلاش باك الخاص بجوساتورو. شفنا بأنه في ذلك الفلاش باك قد تمكن من إصابة خطيرة جدا لجوجو، كذلك تمكن من التفوق على جيتو بسهولة، وهذا باحتساب بأنه كان يمتلك الرمح السماوي، كذلك الأسلحة التي كان يمتلكها على تلك الفترة. ولكن حتى وبدون هذه الأسلحة شفنا بأنه قد تمكن من التفوق على الأعلى من الدرجة الخاصة والقضاء عليها، ألا وهي داغون في آرك شيبويا. هذا الشخص واضح أنه بالراحة من رتبة شامان من الدرجة الخاصة لو كان شامان حرفيا، لكنه وليس شامان ولا يمتلك جوجيتسو أصلا، لكن يمتلك قوة جسدية خارقة بسبب عقد ملزم قد ولد معه منذ الولادة. هذا العقد الملزم يجعل حتى من كينجاكو غير قادر على السيطرة على جسده وفقا لتصريحات الكاتب. على كل حال واضح مما ظهر لهذه الشخصية بأنه قوي جدا ويستحق هذا المركز وبكل سهولة. في المركز الرابع لدينا ماهوراغا. ماهوراغا يعتبر شيكيغامي من الشيكيغامي العشرة لعائلة الزينين، والتي هي التقنية المتوارثة لهم والذي يمتلكها ميغومي حاليا، لكن هو عبارة عن شيكيغامي غير مروض ولم يروض سابقا أو لم يطهر سابقا من كبار قادة العائلة السابقين، لذلك هو يعتبر كيان يمكن أن ندرجه كشخص واحد في هذه القائمة. طبعا ماهوراغا يتميز بأنه يستطيع التكيف مع أي تقنية يمتلكها أي شخص، وبالتالي أثناء مهاجمته سوف تجد بأنه يتأثر من الهجمة الأولى، لكن بمجرد ما تهاجمه بالهجمة الثانية لتكون مثل الهجمة الأولى لن يتأثر منها. وتخيل معي بأن جميع التقنيات المتواجدة في عالم جيتسو كايزن دائما تكون لديها خواص معينة، وهذا يعني بأن ماهوراغا سوف يستطيع التأقلم مع جميع هذه الخواص الخاصة بهذه التقنيات، وسبب هو عجلة الثمانية المتواجدة فوق ظهره على حسب تحليل سكونه. هذا من دون أن نتكلم على حول أنه يستعمل الجوجيتسو السلبي والجوجيتسو الإيجابي، وبالتالي مثل ما تمتلك أنت جوجيتسو يستطيع مهاجمتك بها، قدرة دفاعية عالية، قدرة هجومية خارقة للغاية. والحل الوحيد على حسب سكونه حتى تقضي على هذا الشخص هو أنك تهاجمه بتقنيتين قويتين دفعة واحدة، التقنية الأولى ثم التقنية الثانية، مثل ما سوى سكون. هذا الكيان قد وصف جوساتورو بأنه كيان قد تمكن من التآلف والتأقلم مع تقنيات اللانهائية وتقنيات العشيرة الخاصة بجوجو ذات نفسها، وتمكن من القضاء على قائد العائلة السابق لجوجو. لذلك هذا ما يجعل من هذا الكيان خارق للغاية، وبالتأكيد كل ما ذكرناهم سابقا من شخصيات مهما كانوا يمتلكون من تقنيات لن يستطيعوا الوقوف في وجه هذا الكيان دون يعني أن يقوم بهزيمتهم. في المركز الثالث لدينا يوتا أوكوتسو. يوتا أوكوتسو قد تم تصريح بأنه واحد من أمهر الشمال المتواجدين، هو شمال من الدرجة الخاصة. شفنا بأنه في البدايات الخاصة به قد تمكن من التفوق أيضا على شمال من الدرجة الخاصة ألا وهو جيتو. يمتلك قوة جبارة بحيث أنه مدعم من قبل ريكا الذي قد تم وصفها بأنها ملكة اللعنات. حرفيا مثل ما رأينا فإن يعني يوتا موهوب للغاية، بحيث أنه يمتلك القدرة على نسخ التقنيات بدون قيود مثل ما قال كينجاكو، ومتنوع المهارات وقدراته القتالية عالية، كونه بارع في مبارزة السيف مثل ما تدرب مع ماكي. لذلك يعني هو حرفيا متنوع القدرات، يمتلك جوجيتسو قد تم وصفه بأنه مخزون جوجيتسو يتفوق على جوساتورو ذات نفسه. لذلك كل هذه المواصفات بالتأكيد تصب في صالح بأن يوتا أوكوتسو سوف يكون واحد من أقوى الشخصيات، وكان يستحق المركز الثاني لولا ظهور تصريح على لسانه ينصف الشخصية المتواجدة في المركز الثاني. في المركز الثاني لدينا هاكاري. هاكاري قد ظهر عنه تصريح من جوساتورو على أنه واحد من أكثر التلاميذ موهوبين، وعلى أنه سوف يخلفه مستقبلا كهو ويوتا أوكوتسو.
والجميع قد وضع في الحسبان بأن يوتا أوكوتسو بسبب ما يمتلكه من مقاومات أقوى من هاكاري، ولكن قد أتى تصريح من يوتا نفسه بأن هاكاري لما يكون في كامل قواه يكون أقوى من يوتا أوكوتسو، وهو كان يقصد في كامل قواه العقلية هنا، كون أن هاكاري دائما يشرب ويحب الخمر إلى غيرها، لذلك لما يكون في حالة سكر واضح بأن يوتا أوكوتسو يكون أقوى منه. لكن هاكاري في المجمل لم يظهر عن أي شيء من ناحية التقنيات. شفنا بأنه قد ظهر في الآرك الأخير يعني قتال هو وإيتادو ريوجي، وشفنا بأن حتى أن إيتادو ريوجي الشخص الذي كان يتقارع مع تودو ويتفوق عليه من ناحية القوة الجسدية لم يتمكن يعني من فعل أي شيء أمام لكمات يعني هاكاري، مع العلم بأن إيتادو ريوجي لم يكن يقاتل، لكن الواضح لنا بأن هاكاري يمتلك قوة جسدية وأيضا سوف يمتلك تقنية الواضح بأنها سوف تكون خطيرة. في المركز الأول ومثل ما يتصور الجميع معنا كينجاكو، وهذا بالتأكيد مفروغ منه، كون أنه في غياب جوجو وسوكونا فإن كينجاكو سوف يكون الأقوى. أولا كينجاكو شخص ذكي جدا وخبير في عالم الجوجيتسو، كونه أنه شامان قديم لديه العديد من الأدوات التي يستعملها، وكذلك يمتلك قدرة غريبة وعجيبة ألا وهي بأنه قادر على أن ينتقل من جسد إلى جسد آخر، وبالتالي قد عاش لمدة 1000 سنة، وكذلك الاستفادة من مقاومات الجسد وذكرياته نفسها. فهو حاليا مستولي على جسد جيتو ساغورو الذي هو أصلا كان شامان من الدرجة الخاصة، وقام بتطوير تقنياته التي هي التحكم في اللعنات إلى التقنية القصوى التي قد مكنته من التهام قدرات ماهيتو وامتلاكها، أي أنه حاليا يدمج بين قدرتين، قدرة خارقة وقدرة ثانية مرعبة جدا ألا وهي قدرة ماهيتو. هذا من دون ما نتكلم حول خبرته في الحواجز والأختام على حسب كلام تينجن، وكذلك تصريح الكاتب حول أنه قادر على مواجهة اللعنات من الدرجة الخاصة معا، رغم أنه سوف يواجه صعوبة، مع العلم بأن هذا التصريح قد أتى قبل امتلاك قدرة ماهيتو والعديد من الأمور التي قد رأيناها. لذلك من الواضح بأن هذا الشخص سوف يكون يعني من ناحية القوة شيء جبار، وهو أصلا ما توضح لنا لحد الساعة، بالتأكيد سوف يكون شيء جبار، لذلك يستحق المركز الأول وبكل جدارة. إلى هنا نصل لنهاية هذا المقطع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.